طبعا انا اول مرة اشوف واحد سكران وطالع لقاء، لا والمشكلة تاخذ وتنطيها بالحكي وما حد ملاحظ، بس هذا العراق لا حد يستغرب. شوفوا لي اللقاء. وياي، يلا امشي وياي اليوم قرية دجلة. ما اروح وياك. امشي وياي الاربع شوارع، المطاعم، شوفي شلون تجي تطلق ال G-Class. معناتها عندي G-Class مو؟ هم غير ذول لا، ما عندي G-Class. معقولة؟ لا والله العظيم انا مرة فقيرة. والله ما اتقارش لا ويا السياسيين عمي ذولا. تحلمين يصير عندي G-Class؟ لا، ما احلم. اشو هسه هي بدون ما تحلم هي تجيها ال G-Class. تجيك؟ تجيها، ما قلت تجي، تجيني، تجيها. اكو بدون احلام. انت من وين تقدر توصلن؟ هذين العود شوية حلوات مشكنمات. زين. زين، انت راح يبقى هذا جمال كم؟ هسه انت ليش تحكي دائما تحكي علي؟ انت وياهن. انا وياهن؟ لا. تدافعين وياهن لا. وياهن؟ لا والله ما دافع عليه، لا بالعكس، انا وياك، انا ما دافع عليه وهي ترى اللي احنا مع نتحدث عن الاحترامات فلوسنا وين الشخص. راحت. الاحترامات الشخص، ما قصدك. نعم. انت عبارة عن لحوم مجمده. دائما انا اتحدث عن هذا الموضوع، فلوسنا وين تروح؟ عن اللحوم المجمده.